وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
ويا أيها المصلون الكرام، إن من حقوق الأولاد على الوالدين تربيتهم على التوحيد والإيمان الخالص. وقال الله عز وجل في هذا المكان عابرا لجميع الأنبياء والمرسلين: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وفي آية أخرى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال الله عز وجل مخاطبا خاصة لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين فلله فاعبده وكن من الشاكرين. أيها الإخوة في الله، إن الله عز وجل قد أمر الإنس والجن أولا وخلق له وهو التوحيد، كما قال الله عز وجل في هذا المكان: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أيها الإخوة في الله، نحن نتلو آية مشتملة على التوحيد والإيمان الخالص، وهو في سورة الفاتحة: إياك نعبد وإياك نستعين. أيها الإخوة في الله، قال النبي صلى الله عليه وسلم في هذا المكان: كل مولود يولد على الفطرة وأبواه يحفظانه أو ينصرانه أو يمجسانه. وقال أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم: قد تعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن، فتعلمنا الإيمان ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا. وقال الله عز وجل في سورة الأنفال: وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم مخاطبا لعبد الله بن عباس رضي الله عنه: يا غلام، إني أعلمك بكلمات، احفظ الله يحفظك، واحفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف، بين الله التوفيق. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب فإنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أئمتنا الهدى وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال الله تعالى في شأن حبيبه ومحبوبه ومع شوقه مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك
وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي، لو أن أحدكم من ظهر إسلامه ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيبا. الله الله بأصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعدي، ومن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان العادل من الله في الأرض، من أهان سلطان الله في الأرض أهانه الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم احفظ دولة بنغلاديش وسائر دول المسلمين وطهرها عن أعدائك أعداء الدين. اللهم انصر عساكرها وأصلح رؤوسها وحكامها وعمالها ووفقهم للانتقام من حبل الله المتين واتباع سنن سيد المرسلين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأعم وأعظم وأكبر. أقيموا الصلاة وصفوفكم، وإن تسوية الصفوف من إقامة الصلاة। দাঁড়িয়ে থাকা সোজা করুন, সামনের কাতার পূরণ করুন, মিলামেল হলে দাঁড়ান, মাঝখানে বাদ রাখবেন না, মোবাইল ফোন বন্ধ করুন। আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার, আল্লাহু আকবার। আশহাদু আন লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, আশহাদু আন লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الصلاة. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الرحمن رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أحسن الحاكمين فلا ترجو الفرع ولا تقول الحرام وتعمل الحرام أي الله رب العالمين وللمسلمين وللمستقيم بالمعروف والإعراض أبدا ما رسول هذا بدل ما بعد قول مثل فأما القول يعوذ بالنجاة كمن يدعو رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا أي الأحسان رسول نبينا والأسماء الفجر ورواية قريشان السلم الفتحة المسلطان فرق وجلة تعلمك ربك الصبر في جنة السفرى ومياداو أول يسلكم تبدأ كتلا المستقيم فرحسر ومياداو توحيد الرب بعد الرب فقم شعطان منتهى التوحيد ومرسل الحرمان أي الله ما شكرا جمع حرام للسحر والسفر داو عزة احترام ثم انتبه السفر داو أي الله مدى مكين وسلم وجفر والبرمان أي الله معك رب العالمين دار السفر حيا عشرة حاملة السفر داو أي الله سلم تفقد أجل الانتباه ومن بمعنى الصدق فرسول الخير والبرمان سيما وديا ومسعودا يسرق بالحاسنا دام الكام الهلمنا كالمدينة جاكنا فردر باب السلامة جمك الجمزار لحم بارك جبريل لزم وروا والداكنا أيلا بطرق النبي أبدا شكرك بالسورة هلو ومثل أجمع الله أبو زيارة مدينة شكرك نصيب ورما أيلا جميلة وقل كان بالسهار ترى حياة المسجد أيلا فتتكو جميلة أيلا شكرا وجه حياة المسجد فمرت عندما ملك الموت رحمة ذكر جنة ورب عندما فاستكر صبر الإنسان فرجونا